تقليد أصوات. تفضل، موفق إن شاء الله. نبدأ بصوت الطيور، العصافير. صوت الدجاجة قبل لا تبيض. بعد ما تبيض. عايش في مزرعة دجاج أظن، فهم الهرجة كلها. دخل حد بده يمسك الدجاجة فبتشرد. واحنا ماسكينها. صوت الأوز. صوت الديك الرومي. الأنثى. الذكر. دونالد داك اللي بتيجي بتوم اند جيري، البطه بطخها البس فبتنزل تشكل الفار، بتقول له سياره ضربت بريك. صوت الدبانه، الذبابه. اول ما يولد الطفل بعد ما يكبر شوي صوته بتغير. بعد ما يكبر البسة القطة. في شهر شباط اليوم افتتاحيتنا افتتاحية خير بطلتك علينا حقيقة. الحمد لله، الله يخليك، شكرا. يعني أنا شقد شفت ناس يقلدون وأنا قريب كوني داخل في هالجو الكوميدي وكوميديانات يروحون ويجون. نعم. وتقليد أصوات، لكن والله بهذه القدرة العجيبة وبهذه الحنجرة الأعجب أنا والله ما شفت. شكرا كثير لك والله. شكرا. وبعدين اقسم بالله دمعت عيوني وانا اشوفك والله العظيم. لا امتعتني والله امتعتني. شكرا كثير، الله يخليك. يعني عجبني كثير اللي قدمته. الله يسعدك. بحب اشوفه مرة تاني، مش بس ان شاء الله سرد للامور اللي انت بتقدر تعملها. يمكن تعمل تمثيليه بيناتها، ما بتحكي قصة عبر الاصوات. نعم. عامل ستوري ان شاء الله، اذا يمكن يعني ان شاء الله بالمراحل الثانية، ان شاء الله بالمرحلة الثانية ان شاء الله. انا عن جد بهنيك من كل قلبي. خلينا ننتقل للتصويت الان. ناصر، اكيد انك حتورينا شيء مبهج اكثر. نعم ان شاء الله. نعم ان شاء الله. اونو اكيد نعم، اكيد نعم. وانا اكيد صار عندك 3 نعم. اهلا وسهلا فيك بالمرحله الجايه. شكرا. وصدر الحكم